تحياتي والسلام عليكم. يا توانسة فيقوا، يا حكومة فيق، يا وزير الداخلية فيق. اليوم 6 أوت 2013، 3 سويعات على اجتماع معناها فلول النظام في باردو. فما سيدي منقول من أحد شرفاء الأمن، ضابط شرطة أمني شريف، ما نقولوش على اسمه ولا خاطر معناها خوفا على سلامته. شو بيصير بالضبط تو؟ فما محضرين معناها سيارات مفخخة في ساحة باردو، وممكن زادة حسب السيد اللي كلمني باش يستعملوا عباد معناها مختلين عقليا للتفجيرات والصاق التهمة بالسلفيين. هكا علاش حبيت نحذر الحكومة وزير الداخلية وعلي العريض وكل القوى الثورية من هذا المخطط الدنيء. راهو باش يضحيوا بعض الامنيين الزواوليه ويقتلوا اكثر عدد ممكن ويحلاوه في السلفيين، في احلاه تيار السلفيين. والناس كل تعرف شكون وراء العمليات هذوما وعملية قتل معناها ثمانية جنود في جبل الشعانبي. معروف شكون، معروف شكون. المخابرات الجزائرية بيد تونسيه. المخابرات الجزائرية هي اللي قتلت تحت اوامر من فلول النظام ونداء تونس. علاش يعملوا هكا؟ يحبوا معناها حمام دم، يحبوا توانسة يقتلوه باش يرجعوا للسلطة من جديد. هكا علاش حبيت ننبه، نقولوا ردوا بالكم يا حكومه، تحمل مسؤوليتك ويزيوا بلا خوف. تحملوا مسؤوليتكم ويزيوا بلا خوف. ردوا بالكم، ردوا بالكم من المخطط الدنيء اللي باش يصير اليوم. انا تو نداء اخر الى الزواوليه تاع الجبهة الشعبية ونداء تونس، ردوا بالكم يستعملوكم، يحطوكم balle au canon، وراهو بيصير مفرقعات وانتم بتمشيو ضحيه، مشيو ضحيه، وهما كي يعلاو على كراسي ما يتلفتوكمش، يستعملوكم ويعاودوا يدخلوكم الحبوس الحبوس. ورسالة اخرى الى الفصايل والمجرمين، ردوا بالكم مش يستغلوكم زاد كيف كيف يستغلوكم، يعطيكم سلاح، يعطيكم مولوتوف والحجر والضرب والدبابس باش تضربوا الامنيين ومن بعد يتمكنوا بكم. هذا مخطط نتاعهم، هذا مخطط المخابرات الجزائرية اللي ترتع في تونس، ترتع تونس وعندها علاقة بالعصابات الاجراميه. وفما سيدي الجناح السري الامن الموازي مازال يخدم على روحه، اللي يترأسوا الحبيب عمار والحبيب الصيد والديماسي ونبيل عبيد وعدنان الحطاب. هذا هو الامن الموازي، وهذوما يعطيو في تعليماتهم لوحيد توجاني مدير الامن. وحيد توجاني هو الربط بين الامن الموازي ووزارة الداخليه، هو يعطي في ال carte blanche والضوء الاخضر باش يقع عملية الاغتيالات وعملية التفجيرات، كله في علمه بها وحيد توجاني. ولطفي بوجدي وراقد ويضرب في النوم والماء يجي تحت ساقيه، وعلي العريض كيف كيف. هذا نقول لكم راهو تحملوا مسؤوليتكم، تحملوا مسؤوليتكم قدام الله والوطن يا سي علي العريض ويا سي لطفي بن. مش كل مرة تخرجونا في البلاتوات وتقولوا معناها ارهابيين واسلاميين متشددين. تظهروا شكون؟ تظهروا معناها الميليشيات ظاهرين مركبين اللحيه. هذه رسالتنا لكم، وان شاء الله لن ينجح المؤامرة والانقلاب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.